السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. راني رجعت لكم بعد غياب فترة طويلة. يعني آخر فيديو كنت شفته معايا كان في رمضان، هذاك هو التالي اللي درتو. زدت لكم فيديو صغير برك لأني غبت على قناة بزاف، وراني رجعت لكم إن شاء الله بجديد الوصفات. واليوم عند نزول طلب أخت مشتركة عندي في صفحتي على الفيسبوك، الاسم تاعها نفس الاسم تاع الصفحه تاع اليوتيوب، يعني القناه تاعي على اليوتيوب عفوا. بغات البيتزا الايطاليه وانا هذا شحال كنت باغيه نديرها، وجا المكتوب ودرت لكم هذا البيتزا. اول حاجه هنا نسحقوا 500 غرام تاع فرينه. هنا الفرينه لازم تكون، يعني كاين بزاف انواع، وهذا الفرينه البيتزا الايطاليه اللي خدموا بها هما عندهم فرينه اسمها دوبل زيرو. يعني دبلو زيرو الفرينة سبيسيال تاع هذيك البيتزا الإيطالية. راح نكمل لكم الشرح من بعد ونقول لكم هنا ايش استعملت فيها. استعملت فيها 130 ملل تاع ماء، يعني ماء ما راح بارد ما راح حامي، يكون بدرجة حرارة الغرفة. زدت عليه شوية برك تاع سكر، وحزيت عليه خميرة الخبز مغرفة، نص مغرفة صغيرة تاع خميرة الخبز. خلطهم هكا باش تتفاعل لنا الخميرة. ملاحظة هنا بالنسبة للناس اللي عايشين برا في الخارج الجزائر ولا في البلدان الأخرى العربية، إلا صبتوا الخميرة طازجة راح تستعملوا الخميرة فقط، ما غاديش تستعملوا معها السكر. هنا لأن استعملت الخميرة الجافة استعملت معها شوية سكر باش تتفاعل لنا هذا مكان. رحت هنا في البيترا درت الفرينة تاعي وزدت الملح، وزدت عليهم هذاك الخليط تاع الخميرة والماء. راح خليتهم هكا ضربه واحده. نتوما لما كانش عندكم بيترا تقدروا تخدموا بيديكم، تدي معاكم واحد 8 حتى 10 دقائق وانتم تعجنوا فيها حتى تحصلوا على عجينه ما تلصقش بزاف، غير شويه برك والسطح تاعها املس. هنا خلطوها، انا درت معايا واحد 5 دقائق ولا ما با. يعني البيترا راح يساعدكم بزاف ويعطيكم نتيجه احسن. على هذيك اللي قلت لكم الا كان عندكم بيترا من الاحسن تخدموا به. وهنا الفرينه نكملوا الهضره عليها. لما كاش عندكم فرينه متعدده الاستعمالات تقدروا تستعملوا تاع الخبز تانيك. والبيتزا تاع ايطاليا كما قلت لكم، كاين واحد البيتزا كما قلت لكم في الفيديو مع الاول دوبل زيرو. حنا دوبل زيرو ممكن ما تصيبوهاش بزاف ولا ما تدخلش عنا ولا حتى تكون قليله. انا صراحه او جامي ولا شفتها. راح نحاول نعطيكم معلومات عليها. هذه الفرينة هما اللي يخدموا بها بزاف في البيتزا الإيطالية، يعني الإيطاليين نفسهم. والبيتزا هذه تقدروا تخدموا بها في أي فرينة عادي، تعطيكم تانيك نتيجة مليحة. الفرينة كاين نسبة البروتين، كل ما كانت فيها نسبة البروتين عالية كل ما كانت البيتزا تاعكم أعطتكم نتائج أحسن. يعني راح حاولت نجمع لكم كامل المعلومات على البيتزا الإيطالية باش تتعرفوا على النصائح، يعني باش تنجحوا في البيتزا الإيطالية ولا تتحصلوا على نتيجة للبيتزا الإيطالية بريسك كيما الإيطاليين نفسهم. هنا بعد ما خلطت العجينة تاعي راح نخليها تخمر. أنا خليتها 2 سوايع، ثم تقدروا تخلوها من ساعة حتى لساعتين، يعني تانيك حتى على حساب درجة الحرارة الغرفة تاعكم ولا درجة حرارة المطبخ. خليها هنا تريح، نغطيها مليح بالسيلوفان نخليها على جهة. من بعد راح نكملوا باقي الخطوات. هنا فاتت عليها ساعتين. راح نقسم العجينة تاعي. هنا السر تاع البيتزا الإيطالية، هنا شوفوا كيف دخل فيها الهواء، يعني راهي ريحت مليح. السر تاع البيتزا يعني هي فيها الفرينة وفيها الماء بصح، يعني ما راهيش كيما اي بيتزا. يعني كليت بزاف لي بيتزا وسيت بزاف وصفات، بصح هاد البيتزا عندها طعم خاص. ما نجمش نوصف لكم هذا الطعم انه روعه. ما لازم تجربوها، يعني لازم، لانه تخمير هذاك البطيء تاعها مانيش عارفه بالك هو اللي يعطي هذاك الطعم. لانه كما تعرفوا الايطاليين من مكونات جد بسيطه يخرجوا لكم طبق رائع، طبق فخم، ماشي زعما بهذيك الفخامه بصح طبق رائع. معروفين الايطاليين بهذه الميزه، مكونات جد بسيطه يخرجوا لكم طبق شبه بزاف. يعني خلاصه القول ما لازمش يكون عندكم مكونات باهظه الثمن ولا مكونات بزاف باش تخرجوا حاجه شابه.
راكم فاهميني؟ ان شاء الله تكون الهضره تاعي يعني الرساله تاعي وصلت. هنايا العجينه تاعي قسمتها. هنا الحجم تاع البيتزا اللي يديروها الايطاليين حوالي 200 غرام للحبه الواحده. هنا 500 غرام تخرج لي 4 خبز صغار، يعني ماشي كبار لهذيك الدرجه. نتوما الا بغيتو كونتيتي كبيره راح نخليكم كل شيء يعني المقادير في صندوق الوصف. الا بغيتو يعني ديروا 8 حبات ولا حبتين راح نخليكم كل شيء في صندوق الوصف. هنا بعد ما قسمت العجينه تاعي درت هنا بلا كبير، وبعدت الحبات تاعي طليت البلا تاعي بالزيت باش ما تلصقليش، وتانيك بعت الحبه تاعي باش كي يخمروا ما يتلصقوش بزاف، وغطيها مليح بالسيلوفان. غطوها مليح، ما لازمش العجينه تاعكم تخلوها تنشف، لانه هنا راح يبدا العمليه اللي يقولها التخمير البطيء. هنا التخمير البطيء هو سر نجاح هذه الوصفه تاع البيتزا الايطاليه. يعني كل ما خليتوا البيتزا تاعكم تريح اكثر كل ما عطتكم نتيجه احسن. يعني ما تدخل كي نقولكم زعما كي تخلوا العجينه تاعكم نقولوا حنايا تريح ساعتين 3، مش كيما تخلوها تريح نهار ولا يومين، ونقولوا حنا تعطيكم النتيجه احسن من تخلوها تريح اسبوع، ومشي كيما تخلوها تريح يومين ولا 3. يعني كل ما طالت في الثلاجه اكثر تخمر اكثر كل ما عطاتكم نتيجه احسن واحسن. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. هذا هو السر تاع الوصفه الايطاليه، الوصفه تاع البيتزا الايطاليه. هذا هو السر تاعها. يعني وبالنسبه للمكونات كما قلت لكم كانوا مكونات جد بسيطه، ما فيها لا حليب ولا مشتقاته. يعني هذه الوصفه الاصليه تاع البيتزا الايطاليه، هذه الوصفه الاصليه جبتها لكم. يعني هادو هما الايطاليين اللي يديروا فيها، والمقادير ما كاش حاجه واحده اخرى. كاين اللي يزيدوا فيها زيت زيتون الا كان طبيعي، ماشي هذاك اللي ينباع يعني زيت زيتون دوريجين. تقدروا نتوما تانيك في العجين تقدروا ديروا واحد المغرفه ولا زوج كبار تاع زيت زيتون. لما كنتش تبغوا الطعم تاعه ولا عادي تقدروا ما تخدموش به كيما انا ما خدمتش به نورمال. هنا وجدت الصلصه تاع الطوماطيش كيما شفتوا معايا. درت طوماطيش جوج حبات تاع طوماطيش ربيتهم، زدت عليهم مغرفه ونص ولا جوج مغارف كبار تاع طوماطيش، وزدت عليهم شويه فلفل وملح وثوم سكرفشته كيما شفتوا، شويه زيت بطبيعه الحال. خليتهم يطيبوا وزدت عليهم الزعتر هنايا، بس تقدروا تستعملوا زعتر ولا اي منكه يعني الاعشاب العطريه اللي يخدموا في البيتزا. كنت ميكسيتهم لانه كما تعرفوا الطوماطيش مي تكون حبه ديفا تخلينها هكا في شاقي، لاصوص حسيتها شويه قليله، زدت لها شويه ما من بعد، وزدت لها تاني طوماطيش مصبره باش نكون صادقه معكم، لانه حسيتها قليله ما قدتنيش ما غاديش تقد يعني. على هذيك زدت لها من بعد وخليتها تغلي شويه فوق الغاز وطفيت عليها. هنا بعد تخمير الباطيء انا خليتها ليله كامله، يعني غدوه من داك انا درتها في الليل وغدوه من داك في الليل رحت خدمتها. انتم تقدروا تخلوها كيما تبغوا. تقدروا كالي يخلوها في تخمر على برا، يعني تغطوها وتخلوها فوق البوطاجي تخمر. بصح كما تعرفوا الحمان ما لازمش يكون حال حامي بزاف ولا المطبخ تاعكم حامي بزاف، لازم يكون المطبخ تاعكم درجه تاع معتدله. باريكزومبل كونوا في الشتاء تقدروا تخلوها زعما تخمر في الشتاء وتغطوها ما يصرى لها والو عادي. بصح في الصيف كما تعرفوا درجه الحراره تكون عاليه بزاف. على هذا الشيء من احسن تخلوها في الفريجيدير، يعني كاع تخلوها اسبوع كامل ما راح يصرى لها والو. اصلا كما شفتوا هي ما فيهاش خميره بزاف، على هذيك ما راحش تطلع لكم بزاف، يعني ما راحش تخمر بزاف. انا خليتها ليله كامله وما خمرتليش لهذيك الدرجه اللي كنت حاسبه بلي غادي الحبات كاع يتلاصقوا. راكم فاهمين؟ من بعد كيما شفتوا جبت العجينه تاعي بعد ما كانت فاتت عليها هذاك التخمير البطيء عفوا، على حسب كيما قلت لكم نتوما ما تبغوا تخلوها تخمر. هنا رشيت شويه سميد رطب. صراحه انا ما ساعدنيش سميد رطب. شغل في الاولى من بديت نحل فيها بدات شويه تتلصق لي في يدي، على هذيك ننصحكم نتوما تحلوها بالفرينه يكون احسن. من بعد كي تحلوها نتوما رايحين تحلوها فقط في الوسط، من بعد تبداو غير تدركوا عليها حتى توصلوا للجناب.
يعني البيتزا الايطاليه كما تعرفوا تكون شويه رقيقه في الوسط، وفي الجناب يجوا شويه طالعين عليها. من بعد تخدموا بالورق الطهي، هذا بابي كويسون يعاونكم بزاف بزاف، لازم تخدموا به باش يعاونكم. من بعد درت شويه تاع لاصوص طوماط. البيتزا الايطاليه يعني تاع مدينه نابولي، بيتزا تاعهم الكلاسيكيه اللي يخدموا بها، تكون فيها ريحان، موتزاريلا، وصلصه طماطم. هذا مكان بصح نتوما تقدروا تزيدوا اي اضافه راكم باغيينها. انا هنا ما بغيتش نخليها سام صراحه، غير الطوماطيش والفرماج. على هذيك رحت درت شويه شامبينيون كيما البيتزا الاولى اللي درتها. الا ما شفتوهاش غادي نخليكم تحت في صندوق الوصف، بيتزا تاع المقلاه. وطيبت هنا شويه دجاج، يعني نص ستر برك طيبته، وتبلته يعني شويه توم شويه فلفل كيما تعرفوا، حاجه خفيفه برك، شويه مطارد، خليتهم يطيبوا فوق الغاز. ومن بعد درته فوق البيتزا تاعي، واستعملت هذاك النوع تاع الموتزاريلا، اول مره نستعمله صراحه. روعه روعه روعه، يعني ما نقدرش نوصف لكم البنه تاعه شحال بنين، لازم تجربوه. السعر تاعه شويه برك غالي ماشي بزاف. هو فيه نص رطل. نتوما تشرو هذا ولا تشرو اي جبن ليسونسيال، يعني كيما تبغوا، متكلفوش رواحكم الجبن اللي كان عندكم تستعملوه. بصح في البيتزا الايطاليه يستعملوا الجبن تاع الموتزاريلا، ويستعملوا تاني كيما قلت لكم الريحان لانه خضر، والجبن ابيض، وصلصه طماطم حمراء. هادو كاع الالوان يمثلوا اللون، الوان تاع العالم الايطالي. ويقولوا باللي مدينه نابولي خرجت منها البيتزا. على هذيك البيتزا تاعهم الكلاسيكيه. هنا عاودت معكم خبزه واحده اخرى كيما شفتوا هنا، حليتها غير بالفرينه، ساعدتني بزاف. كيما تعرفوا الحاجه كاع اللي نسيها الاولى، الحبه كاع الاولى تجيني خاسره، بصح حبات اللي يجوا من بعد يجوني ملح. هنا حليتها بالفرينه وخليت الجناب شويه طالعين، حاولت نكبرها شويه لانه الاولى ما طقش نحلها بزاف، لصقت لي شويه. نتوما حاولوا تحلوها غير بالسياسه، تسعفوها. من بعد تزيدوا عليها باقي الاضافات عفوا كما قلت لكم. ان شاء الله نكون مديت لكم كامل نصائح كامل معلومات على البيتزا الايطاليه باش تنجح لكم، لانه بحثت عليها بزاف، تفرجت بزاف عليها، وحاولت نلم لكم كاع المعلومات على هذه البيتزا. انا هنا درت شامبينيون، نتوما ماشي مشروط ديروا شامبينيون، تقدروا تزيدوا اي حاجه. هم علي يقولوا لها هذيك المارغريت، يعني اللي تجي فيها فرماج. كيما تعرفوا ملي تروح بيتزيريا تلقاو في المنيو مارغريت، تلقاو فيها الفرماج وصوص طوماط والزيتون، هذا مكان. بصح انا قلت لكم هنايا زدت الدجاج وشامبينيون. نتوما تقدروا ديروا اي حاجه ولا تخلوها غير الفرماج ولا يعني مارغريت كيما تبغوا نتوما. بعد دخلتها للفور بعد ما كان يعني ساخن ساخن اعلى درجه. هنا صراحه انا الفور تاعي ما يطيبش غايه، على هذيك درت لي بزاف وقت في الطياب، شدتني مالغري كنت شعلته واحد الساعتين ولا قبل، بدون مبالغه. خليته يحمى فري فري مليح. بصح عندنا الكوشه تاعنا ما طيبش مليح، بصح معليش هكا، وعطاتني واحد البنه. باش نقول لكم روعه، لازم تجربوا هاد البيتزا الايطاليه لانه فعلا تستحق تجربه. ان شاء الله نكون مديت لكم كامل المعلومات. الا شت روحي ناسيه كاش معلومه راح نخليها لكم في اول تعليق. هنايا بعد ما طابت شوفوا كيفاش جات ديك الفرماج، شحال يجي شباب روعه، يجي يتلصق وجات حمراء كما راكم تشوفوا. ما تجيش عليه بزاف، لازم تكون بهذا السمك، لازم تكون غليظه بزاف، ما تكونش رقيقه بزاف. هذه هي البيتزا تاعنا تاع نهار اليوم اللي كانت تحت طلب مشتركه عندي كما قلت لكم في الفيسبوك. نتوما تاني كي بغيتوني ندير لكم وصفات، نتمنى تخلوه لي، ترسلوا لي في الميسنجر تاع الصفحه، ولا ترسلوا لي في الانستغرام، راني توجور رد لكم على الرسائل تاعكم، راني هنا ما كاش كاع مشكل. تبغوا اي وصفه ان شاء الله نحاول نديرها لكم، نحاول نجمع لكم كامل المعلومات عليهم باش تنجح لكم الوصفه تاعكم. ان شاء الله نكون فتكم بهذا الفيديو، ونتلاقى في فيديو جديد، والسلام عليكم.